جبار يا منتقم يا الله رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى لي واهدني ويسر الهدى لي وانصرني على من بغى علي يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى لي واهدني ويسر الهدى لي وانصرني على من بغى علي يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى لي واهدني ويسر الهدى لي وانصرني على من بغى علي يا قهار
يا منتقم يا الله يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى لي واهدني ويسر الهدى لي وانصرني على من بغى علي يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى لي واهدني ويسر الهدى لي وانصرني على من بغى علي يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى لي واهدني ويسر الهدى
يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي رب أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى لي واهدني ويسر الهدى لي وانصرني على من بغى علي يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا فرحة أشواقي بكرة بيتساءل من كل أيام الصعبة